اي حد هيجي يا جماعه هنبدا نروح عليه. عايزين ناس. الشارع ماله فاضي كده ليه؟ الشارع فاضي ليه؟ اي حد يا جماعه يجي دلوقتي لازم ايه نعمل له الايه الخدعه السحريه. الام لا. الام لا. السلام عليكم. حبيبي والله انت وش راجل محترم. عامل ايه؟ الحمد لله مية مية. حبيبي راح فين كده يا غالي؟ بتمشى كده خلاص، بتمشى. الجو خانقه ولا ايه؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ تمام مية مية. حبيبي الحمد لله يا باشا. بقول لك ايه يا باشا، صلي على النبي. انت شكلك وسيم كده وراجل مبتسم للحياه. الخشبه دي بتاعتك؟ لا مش بتاعتي. بتاع مين؟ مش عارف. لا ما اعرفش. ليه يعني مش عارف. انا شفتك من شويه تمام. حطيتها هنا ومشيت، وبعد كده 10 دقايق لقيتك راجع. لا ممكن مش بتاع حد شبهي بتاع. حد شبك؟ لا انا شفتك حطيتها هنا. الخشبه ده على عفريت. معقوله؟ ازاي طبيعي خشب ازاي عليها عبود. ده الضرب على عبود ازاي عليها عبود. شفت واحد من شويه تمام. عدى، ببص عليه مش لاقيه، قعدت ادور عليه مش لاقيه. ايه اللي حصل معرفش. ايوه. ازاي ده عايز اشوف كده. شوف قلبك جامد. الحمد لله. قول يا رب. ميت قول يا رب. ونعم بالله. قول يا رب ان شاء ونعم الله. بالله. بص يا غالي، حبيبي يا عم احمد، انا كنت بهزر معاك. اهم حاجه ما تزعلش مني. لا مش زعلان. اهم حاجه نذيع. زيع موافق نذيع؟ زيع. حبيبي يا عم احمد. اي حد هيجي يا جماعه هنبدا نروح عليه. عايزين ناس. الشارع ماله فاضي كده ليه؟ الشارع فاضي ليه؟ اي حد يا جماعه يجي دلوقتي لازم ايه نعمل له الايه الخدعه السحريه. الام لا. الام لا. السلام عليكم. حبيبي والله انت وش راجل محترم. عامل ايه؟ الحمد لله مية مية. حبيبي راح فين كده يا غالي؟ بتمشى كده خلاص، بتمشى. الجو خانقه ولا ايه؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ تمام مية مية. حبيبي الحمد لله يا باشا. بقول لك ايه يا باشا، صلي على النبي. انت شكلك وسيم كده وراجل مبتسم للحياه. الخشبه دي بتاعتك؟ لا مش بتاعتي. بتاع مين؟ مش عارف. لا ما اعرفش. ليه يعني مش عارف. انا شفتك من شويه تمام. حطيتها هنا ومشيت، وبعد كده 10 دقايق لقيتك راجع. لا ممكن مش بتاع حد شبهي بتاع. حد شبك؟ لا انا شفتك حطيتها هنا. الخشبه ده على عفريت. معقوله؟ ازاي طبيعي خشب ازاي عليها عبود. ده الضرب على عبود ازاي عليها عبود. شفت واحد من شويه تمام. عدى، ببص عليه مش لاقيه، قعدت ادور عليه مش لاقيه. ايه اللي حصل معرفش. ايوه. ازاي ده عايز اشوف كده. شوف قلبك جامد. الحمد لله. قول يا رب. ميت قول يا رب. ونعم بالله. قول يا رب ان شاء ونعم الله. بالله. بص يا غالي، حبيب قلبي يا عم عمرو، انا كنت بهزر معاك. اهم حاجه موافق نذيع. نزيه يا باشا. حبيبي يا عم عمرو. ايه ايه مش انا ابو مجنون انت ولا جيرسك او شكلك مجنون. حبيبي يا حوده، كنت بهزر معاك يا قلبي. مش اي مشكله والله. اهم حاجه موافق نذيع. زيع والله مبسوط ان انا معاك. حبيبي يا حوده، تسلم يا قلبي.